بزاف ديال الناس تيسحاب لهم الافلام مضيعة ديال الوقت، وتيسحاب لهم لا بغى يطور من راسو خاصو المدرسة ولا يقرا الكتوبه ولا تفرج في شي فيلم خاصو يكون فيلم وثائقي. ولكن اللي ما عارفينش هاد الناس ان بعض المرات فيلم واحد يقدر يبدل لك حياتك كاملة، من غير طبعا انك تعلم لغة جديدة. غادي نعطيكم 10 ديال الافلام اللي يقدروا يبدلوا الطريقة ديال التفكير ديالكم. نقدر نقول لك ان من مورا هذا الفيلم تقدر تولي تشوف الحياة بطريقة واحدة اخرى. رقم 1، Life is Beautiful. 2، Into the Wild، ولا قدرتوا تقراو الكتاب ديالو حتى هو غادي يعجبكم بزاف. 3، The Motorcycle Diaries. 4، The Truman Show، هذا الفيلم واو من احسن الافلام عندي. 5، The Shawshank Redemption. 6، It's a Wonderful Life. 7، The Pursuit of Happiness، وقيل هذا الفيلم كلشي مفرج فيه، ولا ما كنتيش تفرج فيه راك عرفتي شنو غادي دير. 8، Les Intouchables، وغير كمعلومه هذا الفيلم جاي من قصة حقيقيه. 9، My Dinner with Andre. و10، Fight Club. هذا الفيلم خطير. في الاول غادي يبان لكم فيلم ديال الحماق ولا فكرتي.